الكرملين لم يعلن الحرب على القرم ولا حتى على أوكرانيا، بل أعلن الحرب على العالم كله. تصريح يعود للعام 2014 عندما قرر بوتين اجتياح جزيرة القرم الأوكرانية وانتزاعها من أوكرانيا لتخضع لسيطرته. ذلك التصريح يعود للمرأة التي يمكن القول أنها أشهر أنثى في أوكرانيا، وهي يوليا تيموشينكو، السياسية الجميلة، ملكة الغاز، عدوة بوتين. كلها ألقاب أطلقت على يوليا التي قادت أوكرانيا مرتين، وعرفت بمعارضتها الشديدة لموسكو وتقربها الكبير من الغرب، وحتى تهديدها الصريح لروسيا مرارا. لكنها اليوم بعيدة عن المشهد بعد سلطة وسطوة وعيش خلف القضبان. فمن هي الأوكرانية الجميلة التي عادت بوتين وأحبت الغرب؟ زعيمة سياسية أوكرانية وبطلة ثورية لامعة، منحت لقب أميرة الثورة البرتقالية، وعاشت سطوة الحكم ثم الاعتقال في السجون. عام 2005 صنفتها مجلة فوربس كثالث أقوى امرأة في العالم. ولدت يوليا عام 1960 في مدينة ديمبر بيتروفسك الصناعية الأوكرانية، لأب من أصول لاتفية وأم أوكرانية، وأكملت دراستها كاملة في ذات المدينة حتى دخلت كلية الاقتصاد في جامعة المدينة ذاتها أيضا، لتتخرج منها عام 1984. وعلى الرغم من دراستها الاقتصاد بشكل خاص، لكن وعلى ما يبدو أن شغف يوليا منذ البداية اتجه نحو الطاقة. فعقب تخرجها بدأت حياتها العملية كخبيرة اقتصادية، وذلك في أحد المصانع الكبرى بأوكرانيا. ثم ذاع صيتها سريعا لتتسلم إدارة عدد من شركات الطاقة في البلاد. 6 سنوات فقط كانت المدة اللازمة لتحقيق النقلة النوعية بحياتها. ففي العام 1990 أسست مؤسسة خاصة لتجارة المنتجات النفطية، ومع حلول منتصف التسعينات كانت تلك المؤسسة في صدارة المؤسسات النفطية بأوكرانيا، وباتت مؤسستها العملاقة هي المورد الوحيد للقطاع الصناعي الأوكراني بالغاز، وأثرت بشكل كبير في الواقع الصناعي في البلاد، حتى باتت تلقب بأميرة الغاز في أوكرانيا. يوليا التي عاشت سقوط الاتحاد السوفيتي وشهدت صعود ما سمي بدولة الديمقراطية، لم تغفل المشهد السياسي الذي تعيشه البلاد واندفاع الأثرياء في دول الاتحاد السوفيتي السابق إلى الساحة السياسية لتترشح لعضوية البرلمان الأوكراني عام 1996، ونجحت بالفوز بمقعد فيه. ثم أسست حزبها باتكيفيشينا، ما مكنها من التعمق أكثر في السلطة، لتوضع رئيسة للجنة الميزانية داخل البرلمان، فأشرفت حينها على سياسات ضبط الميزانية والإصلاح الضريبي، حتى دخلت الحكومة كوزيرة ثم نائبة لرئيس الحكومة عام 1999، لكنها أقيلت عام 2001 بسبب خلافاتها الواسعة مع رجال الأعمال، ليزج بها بسجن كييف بعد مدة بتهم تتعلق بالفساد والتهرب الضريبي. مع ذلك لم تدم فترة سجنها طويلا، وأفرج عنها بعد أشهر قليلة لتعود لعملها الخاص بشكل طبيعي دون التنازل عن عملها السياسي في الحزب. ولأن الفرص تأتي مرات عدة، أتت ليوليا فرصة جديدة عام 2004 عندما اندلعت الثورة البرتقالية لتنضم لزعيمها فيكتور يوشينكو، والذي نجح بالإطاحة بحكم يانكوفيتش، ووصل هو لسدة الحكم بعد إثبات التزوير في الانتخابات. وتقديرا لجهودها عينها يوشينكو رئيسة للحكومة، لكن وكما جرت العادة لم تتوافق معه بكل التفاصيل، ليقوم بإقالتها بعد أشهر بسبب خلافات حول سياسة الخصخصة. عادت لذات المنصب عام 2007 وبقيت فيه ل3 سنوات، حتى قرر البرلمان سحب الثقة من حكومتها بعد هزيمتها في الانتخابات الرئاسية. ورغم الهزيمة سجلت يوليا اسمها كأول امرأة تنجح بالوصول للدور الثاني من الانتخابات الرئاسية بأوكرانيا، لكنها لم تمل من وصف الانتخابات بالمزورة.
رغم تأكيد المراقبين الدوليين على نزاهتها. وكانتقام منها أعاد خصمها المنتصر في الانتخابات فتح ملفها من جديد، ليعتبر القضاء الأوكراني فترة وجودها بالسلطة فترة سجل فيها الكثير من التلاعب واستغلال النفوذ والمخالفات المالية، ليصدر حكم ضدها عام 2011 يقضي بالسجن لمدة 7 أعوام، مع منعها من العمل بالمؤسسات الحكومية بعد خروجها لمدة 3 أعوام. واستند الحكم حينها على اتهامها باستغلال مركزها الوظيفي وموافقتها على توقيع عقود شراء الغاز الروسي بأسعار خيالية عام 2009، وذلك بقرار فردي منها دون العودة للحكومة، ما ألحق أضرارا بالدولة وصلت إلى 200 مليون دولار. رغم ذلك لقيت يوليا تضامنا واسعا من مناصريها والحكومات الغربية، لكنها أمضت عدة أعوام في السجن ليطلق سراحها عام 2014، وذلك بعدما صوت البرلمان على تعديل قانون العقوبات الأوكراني بعد اتفاق بين الحكومة والمعارضة. كما أغلقت المحكمة ملف الغاز المفتوح ضدها، ما برأها بالكامل وسمح لها بالعودة للعمل السياسي لتترشح في ذات العام للانتخابات الرئاسية، لكنها خسرت بفارق كبير لصالح بوريشينكو، وأقرت حينها بهزيمتها بشكل علني. اتهامها بقضية فساد حول الغاز الروسي قد يدفعك للتوقع أنها من أشد المؤيدين لروسيا في أوكرانيا، لكن الواقع يقول عكس ذلك تماما. فمنذ صعودها الأول في عالم السياسة اعتبرت يوليا من أشد المعارضين لروسيا وبوتين تحديدا، وتعهدت مرارا بمنع أي تواجد أو سطوة روسية على أوكرانيا. ولعل ارتفاع معدلات الفساد في البلاد ساعدها بقوة على تسويق تلك الدعاية التي تدعو من خلالها لمحاربة الفساد والتبعية لموسكو، حتى أطلق عليها مناصريها لقب الثورية الفاتنة في إشارة لنزعتها الثورية الدائمة، وفي ذات الوقت رفضها للتمدد الروسي. وأحد أشهر تصريحاتها التي أطلقتها ضد روسيا خلال فترة تواجدها بالسلطة كان حول النوايا الروسية للتمدد عسكريا في أوكرانيا، وقالت حينها: لن أسلم شبرا واحدا من أرض بلادي إلى روسيا، وسأنجح في ذلك حتى لو كان علي القتال. ذلك التصريح الذي اعتبره مؤيدوها توقع للمستقبل صدقت فيه يوليا، وفي ذات الوقت منحها مكانة أكبر ضمن المعارضة الأوكرانية بشكل عام، والتي تعرف بتقربها من الغرب ووقفها ضد موسكو. كما عرفت يوليا بعلاقاتها القوية مع الغرب، ويمكن القول أنها من أول السياسيين الأوكران الذين دعوا لانضمام بلادهم لحلف شمال الأطلس الناتو، في خطوة تبعد كييف أكثر وأكثر عن موسكو. كما وقفت ضد الغزو الروسي لجزيرة القرم عام 2014، وهددت من أن تقدم بوتين نحو أراضي لا تتبع لروسيا يهدد العالم كله وليس أوكرانيا فقط، متنبئة بحرب عالمية ثالثة ستندلع من أوكرانيا وسيوقد نيرانها بوتين على حد وصفها. أما اليوم ورغم الاجتياح الروسي لأوكرانيا لم تظهر يوليا كثيرا، واكتفت بنشر صورة لها وهي تحمل السلاح مع عدد من السياسيين الأوكران، معلقة عليها بجملة أوكرانية: ستقاوم. ولا يعرف أحد إلى متى ستقاوم يوليا ومعها أوكرانيا.